अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद मेरे दोस्तों। आपका क्या हाल है? मेरा नाम साद महमूद है और मेरे चैनल में आपका खैर मकदम है। मेरे चैनल में आपका स्वागत है। शुरू अल्लाह के नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। कोई भी काम शुरू करने से पहले अल्लाह का नाम जरूर पढ़ें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। اهلا بكم في الحلقه السادسه من كورس تعلم القواعد اللغه الأردية على قناه ادرينالين. في الحلقه دي ان شاء الله هنتكلم عن اسماء الاشاره. الدرس ده سهل وبسيط، بس احنا مش هينفع نشرح الدرس لوحده. هنشرح مع الدرس ده قاعدتين كاملين من اللي شرحناهم المره اللي فاتت. طبعا انا قلت قبل كده ان احنا لازم نجيب القواعد بالترتيب، علشان القواعد بتيجي معانا بعد كده احنا عاملين حساب ان احنا شرحناها قبل كده، انت ما تكونش واخد بالك منها وتفكر ان احنا تخطيناها او ما شرحناهاش، لكن احنا لا، احنا شرحناها وشرحناها بافاضه خالص. عشان كده مش هنشرحها في الحلقه الجديده عشان ما نضيعش وقت الحلقه الجديده. في الحلقه دي هنشرح قاعدتين زي ما قلنا. القاعدتين دول واحده منهم الروابط، رابط الحال، رابط الماضي، تمام؟ ده كانت في الدرس الاول. هسيب الرابط في وصف الفيديو وارجع لها واسمعها الاول. والقاعده الثانيه الحروف العامله، برضو درس مهم جدا جدا انك تعرفه، وهسيب الرابط بتاعه برضو في وصف الفيديو علشان ترجع له لو كنت محتاجه. القاعدتين دول مهمين جدا مع القاعده اللي احنا هنشرحها النهارده، لانهم مفروضين تماما مع القاعده دي، مش هنعرف نتخطاهم في القاعده دي ان شاء الله، فلازم هنجيبهم غصب عننا في القاعده دي. بس هنجيبهم طبعا احنا شرحناهم قبل كده، فهنتكلم عنهم سريع عشان ما نضيعش وقت الحلقه فيهم هم. يلا بينا نبدا الشرح. طب يلا بينا. بسم الله الرحمن الرحيم. هنتكلم النهارده ان شاء الله عن اسماء الاشاره. طيب درس النهارده ده ان شاء الله هيكون مكون من 3 نقاط رئيسيه. اول حاجه ان احنا هنتعرف على اسماء الاشاره، وبعدين هنتعرض شيء بسيط كده للروابط، روابط الحال وروابط الماضي اللي كنا اتكلمنا عنها في الدرس الاول خالص مع ضمائر الفاعليه، وهنتكلم برضو عن الحروف العامله وعلاقتها باسماء الاشاره. نبدا اول حاجه ونقول انواع اسماء الاشاره في الارديه هم نوعين اتنين بس. احنا ما عندناش الا اسمين اشاره بس في اللغه الارديه. عندنا اول واحد اسمه يه، تمام، وتاني واحد اسمه فو. يبقى يه وفو، عندنا اسمين بس، اسمين اشاره في اللغه الارديه. احنا عندنا في اللغه العربيه هذا وهذه وهذان وهاتان وهؤلاء، دي كلها أسماء إشارة للقريب. طيب وأسماء إشارة للبعيد؟ ذلك وتلك وأولئك وغير كده، تمام؟ دي كلها أسماء إشارة في اللغة العربية. عندنا أسماء إشارة للقريب وأسماء إشارة للبعيد. طيب ماشي. طب الموضوع بقى في اللغة الأردية مختلف شوية. احنا قلنا إن مش عندنا في اللغة الأردية إلا اسمين إشارة بس، واحد للقريب وواحد للبعيد. للمفرد بقى والمثنى والجمع والمذكر وكله هو واحد بس للقريب وواحد بس للبعيد. القريب ده هيبقى معناه هذا ومعناه هذه ومعناه هذان ومعناه هؤلاء، والبعيد ده هو معناه ذلك وتلك ولاك. بس في حاجة هنا بقى، احنا ما عندناش في اللغة الأردية مثنى، ما عندناش في اللغة الأردية مثنى، مش زي اللغة العربية اللغة الأردية. احنا عندنا بس في اللغة الأردية مفرد وجمع. يعني الجمع عندنا بيبدأ من اتنين. يعني المفرد عندنا هذا وهذه. طب وهذان وهاتان فين؟ لا، مفيش هذان وهاتان. احنا قلنا ان احنا ما عندناش مثنى في اللغة الأردية، فبالتالي ان احنا هننتقل من المفرد للجمع على طول. الجمع عندنا بيبدأ من اتنين، يبقى هذا وهذه وهؤلاء. ده معناه ي، عشان ده بيشير للقريب. بيشير للقريب المفرد المذكر والمفرد المؤنث والجمع المذكر والجمع المؤنث. اي حاجة قريبة بنشير إليها بيه. طيب البعيد، البعيد لما نعوز نشير عليه أي حاجة بعيدة عايزين نشير عليها، بنشير عليها بفو، سواء كان مفرد مذكر أو مفرد مؤنث أو جمع مذكر أو جمع مؤنث. ذلك تلك أولئك. ننتقل بعد كده لأن احنا عايزين نعرف بقى إزاي نفرق بين اسم الإشارة القريب واسم الإشارة البعيد. يعني احنا قلنا إن احنا عندنا هنا اسمين إشارة بس، واحد للقريب وواحد للبعيد. طيب تمام، أنا إزاي دلوقتي أفرق بين اسم الإشارة المفرد واسم الإشارة الجمع؟ تمام؟ ما احنا قلنا ورا إن ي معناها هذا وهذه وهؤلاء. طيب أنا أعرف إزاي إن كان ده هذا وهذه ولا أعرف إن كان هؤلاء؟ يعني أنت جايب لي اسم إشارة بيشير للمفرد والجمع، طب أنا أعرف إزاي إن كنت اللي بشير عليه ده مفرد ولا جمع؟ ما هنعرف. طيب هنعرف بإيه؟ من خلال والرابطة دي نوعين. يعني الرابطة دي نوعين، إما أن تكون رابطة حال أو تكون رابطة ماضي. يعني إحنا بنعرف إن كان اسم الإشارة ده بيشير للمفرد أو بيشير للجمع إزاي؟ من خلال الرابطة. طيب تمام، إحنا عندنا نوعين رابطة، رابطة ماضي ورابطة حال. طيب ماشي. طيب لو رابطة الحال، لو رابطة الحال
فإن كانت رابطة الحال فيمكننا معرفة الإفراد والجمع من خلال الرابطة، تمام؟ المشار إليه المفرد بياخذ الرابطة ه، والمشار إليه الجمع بياخذ الرابطة ه. طيب إحنا قلنا إن إحنا عندنا أصلًا نوعين رابطة للحال، ه وه، واحدة للمفرد وواحدة للجمع. طبعًا إحنا قلنا إن إحنا ما لناش دعوة بالتذكير ولا بالتأنيث، الرابطة بتاعة الحال دي بس بتشير لا للمفرد ولا الجمع. ولد هاقول عليه ه، وبنت هاقول عليها هي. طيب لو مجموعة ولاد هاقول ه، ولو مجموعة بنات هاقول ه، تمام كده؟ يبقى القاعدة بتقول إن كانت رابطة الحال يبقى يمكننا معرفة الإفراد والجمع من خلال الرابطة دي. المفرد هياخد ه، والجمع هياخد ه، دون اعتبار لكون المشار إليه مذكر أو مؤنث. ما لناش دعوة إن كان مذكر أو مؤنث، إحنا بس بالرابطة دي هنعرف المشار إليه ده مفرد والّا جمع، بس كده. تمام؟ دي وظيفة رابطة الحال، هنعرف بيها إن كانت مفرد والّا جمع. طب بالنسبة للتذكير والتأنيث لأ، دي مش شُغلة الرابطة دي. طيب نعرف إزاي إن كانت التذكير والتأنيث؟ لو مش موجود إلا رابطة الحال يبقى وصف الكلمة نفسها هتدل. يعني مثلًا في المثال ده يه لاركا هي، يه لاركا هي هذا ولد، يه إحنا قُلنا إن معناها هذا وهذه وهؤلاء. طيب ماشي، أنا أعرف إزاي إن كان هذا مش هذه؟ عشان لاركا مذكر. طيب ماشي، في المثال التاني يه لاركي هي، إحنا قُلنا إن يه معناها هذا أو هذه أو هؤلاء. طب أنا أعرف إزاي إن كان هو مفرد والّا جمع؟ يعني أعرف إزاي إن كان هذا أو هذه، أو أعرف إزاي إن كان هؤلاء؟ لأ طبعًا هو معناه يا هذا يا هذه. ليه بقى؟ عشان الرابطة عندنا رابطة مفرد، تمام؟ طب هاعرف إزاي بقى إن كان هذا أو هذه؟ يعني أعرف إزاي إن كان مذكر أو مؤنث؟ من الكلمة، من وصف الكلمة نفسها. لاركي، لاركي يعني بنت، يبقى أكيد مؤنث، يبقى دي معناها هذه، يبقى هذه بنت، هذا ولد وهذه بنت. طيب ماشي، الرابطة ه، أنا باقول دلوقتي يه لاركيه ه، يه لاركيه ه، لاركيه يعني أولاد، تمام؟ أنا أعرف إزاي إن دول جمع؟ يعني بلفت النظر عن إن الشكل ده شكل جمع مذكر. يعني أنا وليكن مثلًا مرد مثلًا، مرد معناها رجل ومعناها رجال، تمام؟ يعني هو لفظ واحد وبيُعامل معاملة المفرد وبيُعامل معاملة الجمع. أنا أعرف إزاي؟ هاعرف طبعًا من الرابطة. لو الرابطة رابطة مفرد اللي هي اللي فوق دي، هيبقى معناها رجل واحد أو ولد واحد، لكن هنا شكلها شكل الجمع ومعاها رابطة الجمع، يبقى أولاد، يبقى هؤلاء أولاد. مش ينفع أقول هذه أو هذا أو هذه، طبعًا دول جمع يبقى أقول هؤلاء أولاد أو هؤلاء يكونون أولاد. طيب تمام، ये लड़कियाँ हैं، ये معناها هذا أو هذه أو هؤلاء. طيب أنا هاعرف إزاي إن كان هذا أو هذه أو هؤلاء؟ من الرابطة، الرابطة رابطة جمع، يبقى معناها كده إن هم هؤلاء ولاركيا يعني بنات، يبقى هؤلاء بنات. يبقى إحنا اختصار الكلام ده كله إن رابطة الحال بنعرف منها إن كان المشار إليه، طبعًا دي اسم إشارة، والحاجة اللي إحنا بنشير إليها دي اسمها مشار إليه. يبقى بنعرف منها إن كان المشار إليه ده مفرد والّا جمع، لكن ما نقدرش نعرف إن كان مذكر أو مؤنث. طيب بس في حالة تانية نقدر نعرف بها إن كان ده مذكر والّا مؤنث، اللي هي إيه؟ رابطة الماضي. رابطة الماضي يمكننا من خلالها معرفة ما إذا كان المشار إليه مفرد أو جمع، مذكر أو مؤنث. برابطة الماضي دي نقدر نعرف أدق التفاصيل عن المشار إليه، نقدر نعرف إن كان هو مفرد والّا جمع، نقدر نعرف إن كان هو مذكر أو مؤنث. طيب إزاي الكلام ده كله؟ دلوقتي إن كان المشار إليه مفرد مذكر هياخد إتها بالشكل ده، هياخد إتها. طب لو كان مفرد مؤنث هياخد إتي. إحنا قُلنا قبل كده كتير في نُقط كتير عدّت قبل كده إن الألف هو علامة المفرد المذكر في اللغة الأردية، والياء، الياء دي شكل الياء دي اسمها ياء معروفة، الياء دي هي علامة المفرد المؤنث في اللغة الأردية. طب الياء المجهولة اللي هي ياء الإمالة ديّة هي علامة جمع المذكر في اللغة الأردية. طب الياء والنون غنة أو الألف والنون غنة في التأنيث، تمام، في اللي هو لمّا عُوز في قاعدة التأنيث، الياء والنون غنة والألف والنون غنة دي علامة جمع المؤنث، تمام، في اللغة الأردية. طيب تمام، نطبّق. تمام، إحنا كده عرفنا القاعدة بكل حذافيرها، نطبّق بقى بالأمثلة. أنا دلوقتي باقول يه مِرِجْهَرِيهِ، يه إحنا قُلنا إن معناها هذا أو هذه أو هؤلاء. هنعرف إزاي بقى إن كان هذا أو هذه أو هؤلاء؟ أولًا إحنا نمسك الإفراد والجمع الأول، هذا أو هذه أو هؤلاء.
إحنا أولًا هنبُص على الرابطة بتاعتنا هنا، الرابطة هنا رابطة إيه؟ رابطة مفرد هي صح كده؟ إحنا قُلنا إن روابط الحال اللي هي أو ه هي روابط عدد، بنعرف منها الإفراد والجمع، لكن ما بنقدرش نعرف منها التذكير والتأنيث، طيب تمام، يبقى إحنا استفدنا من إن الرابطة دي مفرد، إن دي معناها يا هذا يا هذه، تمام كده؟ طيب نعرف إزاي بقى إن كان هذا أو هذه، يعني نعرف إزاي إن كانت الحاجة دي مفرد والّا إن كانت الحاجة دي مذكر والّا مؤنث، من الدلالة. أولًا دلوقتي قدامها ميري، إحنا خدنا في ضمائر الملكية ميري ديّة معناها اللي هي الياء بتقابلها الياء في اللغة العربية، اللي هو قُلنا لمّا أقول مثلًا ساعتي أو كتابي، الياء اللي في الآخر دي ضمير الملكية بيفيد ملكية الشيء ده ليّا أنا. طيب دلوقتي جاري يعني ساعة، طيب أنا عايز أقول دلوقتي ميري جاري يعني ساعتي، طيب تمام. يبقى إحنا اتفقنا إن دلوقتي دي مؤنث، واتفقنا إن دي مؤنث من ميري، لو مفرد مذكر هتبقى ميرا، لو جمع مذكر هتبقى ميري، صح كده؟ لكن دي بالياء يبقى يا إما مفرد مؤنث يا إما جمع مؤنث، واتفقنا إن هي يبقى مفرد، صح كده؟ يبقى هذه ساعتي، ये मेरी घड़ियाँ हैं، घड़ियाँ دي جمع घड़ी، घड़ी يعني ساعة وघड़ियाँ يعني ساعات. طيب تمام، عرفنا إزاي إن هي جمع، أولًا هي شكلها جمع، يعني انجمعت بالألف والنون غُنّة، بس إحنا لسه ما خدناش التأنيث، فبالتالي هنبُص على الرابطة، الرابطة هنا رابطة جمع، ما لناش دعوة بقى بالشكل ده، إحنا الشكل ده لسه هناخده في درس التذكير والتأنيث. طيب أو الإفراد والجمع. طيب دلوقتي إحنا خدنا يعني هي رابطة الجمع، طيب فبالتالي إن اللفظ ده لفظ جمع، تمام، وميري إحنا قُلنا إن هي بتيجي مع المفرد المؤنث والجمع المؤنث الاتنين مع بعض، طيب تمام، معنى كده إن دي جمع، معنى كده إن دي هؤلاء، تمام، يبقى هذه ساعتي عشان هنا رابطها مفرد، ودي هؤلاء ساعاتي، تمام كده، هؤلاء ساعاتي، طيب تمام، بعد كده هذه ميز هي، عرفنا إزاي إن دي هذه عشان ميز مؤنث، تمام. حوار التذكير والتأنيث ده مشكلة كبيرة أصلًا عندنا بتقابلنا في اللغة الأردية، لإن أغلبيتها بتبقى سماعي، يعني لازم نعرف أهل اللغة بيقولوا على اللفظ ده مذكر والّا مؤنث، وبعدين إحنا نحفظه على كده، يعني نعرف أهل اللغة بيقولوا مذكر والّا مؤنث وإحنا نقوله زيهم، تمام، ما فيهوش قاعدة، التذكير والتأنيث هو فيه قاعدة، بس الشواذ يعني للأسف الشواذ في قاعدة التذكير والتأنيث بتبقى أكتر من القاعدة، تمام. هنيجي لها في وقتها إن شاء الله. يبقى هذه ميز مؤنث، عشان كده قُلنا هذه، طب ليه ما قُلناش هؤلاء؟ عشان هي رابطة مفرد، يبقى ميز هذه ترابيزة أو هذه منضدة، ميزه. دلوقتي إحنا انجمعت بالياء والنون غُنّة، تمام، يعني دي الشكل كده معناه ترابيزات أو مناضد، يبقى هذه مناضد. عرفنا إزاي إن مناضد مش منضدة واحدة عشان الرابطة رابطة ماضي، تمام، رابطة جمع سوري، رابطة جمع، يبقى يمزه هذه مناضد، طيب تمام. دروازتها، التها هنا يعني هنا رابطة الماضي، إحنا قُلنا إن رابطة الحال اللي فوق دي بنعرف منها إن كانت دي مفرد والّا جمع، بس ما بنعرفش إن كانت مذكر والّا مؤنث، لكن رابطة الحال لأ مختلفة، رابطة الحال بنعرف منها إن كانت مفرد والّا جمع، مذكر والّا مؤنث، تمام كده؟ طيب إحنا الشكل ده إيه؟ آخرها ألِف يبقى مفرد مذكر صح كده؟ يبقى دروازتها كان هذا، ليه هذا؟ عشان إحنا قُلنا دي مفرد مذكر يبقى كان هذا بابًا، دروازته بابًا، مع إن دروازة هنا مجموعة جمع مذكر، لإن قاعدة التذكير والتأنيث ما ينفعش نقيس من لغة على لغة تانية، يعني إحنا في اللغة العربية الباب لمّا بيكون مفرد بنقول عليه هذا باب، يعني تمام، هذا باب مفرد مذكر أهو، لكن لمّا نقول هذه أبواب لمّا نجمع باب ده بنحوّلها لجمع مؤنث، تمام، إحنا ما هندخلش في اللغة العربية أوي يعني، بس أنا بافهّمك إن قاعدة التذكير والتأنيث، تمام، في كل لغة بتختلف عن التانية، إحنا خلاص بنشوف اللفظ ده في المفرد بيُعامل إزاي في اللغة دي، وفي الجمع بيعاملوا إزاي في اللغة دي، ونحفظه بالشكل ده، تمام؟ الحاجات دي بتبقى سماعي أكتر ما هي أي حاجة تانية. يبقى قُلنا هذه كانت أبوابًا، إحنا بس نركّز في الأُردو أكتر ونعرف إن ديّة جات في شكل الجمع المذكر علشان دروازة جمع مذكر، تمام؟ يعني عرفنا إن دروازة دي جمع مذكر علشان جات في الشكل ده اللي هي بالياء المجهولة. طيب تمام. كوبي يعني كراسة، عايز أقول هذه كانت كراسة،
تمام؟ يبقى عرفنا إزاي إن كوبي دي مؤنث، لأن تي دي شكل المؤنث بالياء المعروفة أهي، تمام؟ يبقى هذه كانت كراسة، ये कपियाँ हैं، ها هذه كانت كراسات أو كانت هذه كراسات. اتنين هنا جمع مؤنث، صح كده؟ عشان جمع بالياء والنون غنى أهو. طيب تمام، يه معناها هذا أو هذه أو هؤلاء، كابيان يعني كراسات، يبقى هذه كانت كراسات. يه كيرتها، يه كيرتها، كيرة دي يعني خيارة، تمام؟ احنا خيارة، شوف يعني انا لسه بقول لك دلوقتي خيارة يعني احنا بنقول هذه خيارة، يعني معنى كده ان خيارة مؤنث، لكن لا، في الاردو خيارة مذكر، عشان كده قلنا تها بالالف اهي، تمام؟ يبقى يه كيرتها، هذه كانت خيارة. احنا لما نيجي نترجمها طبعا للعربي هنقول هذه كانت خيارة، لان الاسلوب العربي، تمام، بيقول ان خيارة مؤنث، فخلاص احنا لما نيجي نترجم للعربي نقول خيارة مؤنث، لكن لما نيجي نترجم للاردو نقول خيارة مذكر، خلاص هم عايزينها مذكر، لغتهم هم حرين فيها، يقولوا مذكر براحتهم. طيب تمام، يكهرتها هذه كانت خيارة، يكهرته هذه أو كان هذا خيارا، كان هذا خيارا. يبقى خيارة لما كنا قلنا إن هي مفرد في اللغة العربية كانت مؤنث، لكن لما جمعناها بقت مذكر، هذا كان هذا خيارا، كان هذا هنا جمع مذكر اهو، يبقى كان هذا خيارا، تمام؟ يبقى انا القصد ان احنا ما نقيسش القاعده، قاعده لغه على قاعده لغه تانيه، خلاص التذكير هنا بنحترمه والتانيث هنا بنحترمه، زي ما اهل اللغه بيتكلم احنا بنتكلم زيهم، تمام؟ يبقى يكهرتها كانت هذه خيارا، يكهرته كان هذا خيارا، تمام؟ المارتي كان هذا دولابا، المار يعني دولاب، تمام؟ كان هذا دولابا، دولاب في اللغه العربيه مذكر، لكن في اللغه الانجليزيه مؤنث. عرفنا ازاي ان مؤنث؟ عشان التي مفرد مؤنث اهي. المارياتين، الماريا يعني دواليب، جمع دولاب، تمام؟ يبقى كانت هذه دواليب، تي يعني اللي هي رابطة الماضي مع الجمع المؤنث. احنا قلنا ان الماريا انجمعت بالالف والنون غنى، عشان كده عرفنا ان تي جمع مؤنث. ننتقل لنقطة بعد كده، وهي الحروف العاملة وعلاقتها بأسماء الإشارة. يعني أنا أنصحك إنك ما تكملش الفيديو إلا لما تراجع على فيديو الحروف العاملة كويس، عشان تعرف إيه هي الحروف العاملة، أشكالهم إيه، بيعملوا إيه، وبيحولوا إزاي. طيب تمام. من الأشياء التي يؤثر فيها الحروف العاملة أسماء الإشارة. إحنا قلنا إن الحروف العاملة دي، طيب أنا هاذكرهم دلوقتي سريعًا بس مش هاطوّل فيهم عشان ما نضيّعش وقت الحلقة دي، عشان هم مشروحين في حلقة قبل كده. الحروف العاملة دي مكوّنة من حروف الإضافة اللي هي ك وكي وكي، دي حروف الإضافة، ومكوّنة من حروف الجر اللي هي م، س، بر، تك، ومكوّنة من حرف الفاعلية اللي هو ن، ومكوّنة من حرف المفعولية اللي هو كو. كل الحروف دي كلّها اسمها حروف عاملة، لمّا بتدخل على الكلمة، بعض الكلمات بتدخل تغيّر شكلها، وطبعًا بعض الكلمات ما بتقدرش تغيّر شكلها زي المفرد المؤنث المنتهي بالعلامة وغير المنتهي بالعلامة. راجع الدرس ده واعرف القاعدة كويس. إحنا قلنا إن من الأشياء التي يؤثر فيها الحروف العاملة أسماء الإشارة، يبقى بالإضافة للحاجات الكتير اللي إحنا قلنا إن الحروف العاملة بتأثر فيها، بالإضافة ليهم أسماء الإشارة برضه الحروف العاملة بتأثر فيها. وكما هو الحال في غيرها، يؤثر في شكلها فقط دون أدنى تأثير في معناها، أي هو مجرد تغيير في الشكل فقط. يبقى الحروف العاملة دي بتغيّر برضه في الأسماء الإشارة، بس بتغيّر في شكلها بس، ما بتجيش ناحية المعنى، يعني ما بتغيّرش المعنى، ما بيبقاش في أي تغيير في المعنى، هو بس الشكل بس بيتغيّر. نعرف بقى بيتغيّر إزاي. دلوقتي يدخل الحرف العامل على اسم الإشارة القريب ي، تمام؟ فيحوّله لإس للمفرد القريب. ركّز هنا، إحنا كنا بنقول دلوقتي إن ما فيش فرق بين المفرد القريب والجمع القريب، يعني هذا وهذه أو هؤلاء الاتنين باخدوا ي، صح كده؟ لكن لمّا حرف العامل يدخل على ي دي، الحرف ده اللي هو ي، اللي هو هذا أو هذه أو هؤلاء، لأ بقى هنا هنبدأ هنفرّق المفرد القريب من الجمع القريب، يعني هنعرف بقى هنا ساعتها هنعرف إن كان ده هذا أو هذه أو معناه هؤلاء. طيب إزاي؟ طيب لو الحرف العامل ده دخل على ي، تمام؟ وهي بتشير للقريب، للمفرد القريب، فبالتالي هتحولها لإس بكسر الألف، تمام؟
طيب لو دخلت بقى على الجمع القريب، يعني لو دخلت على يدي وهي معناها هؤلاء، هتغيّرها لإيه؟ هتغيّرها لأُس، تمام؟ يبقى إحنا هنا الموضوع هنا اتفرّق أهو، كنا الأول بنقول هذا أو هذه أو هؤلاء، يعني المفرد القريب والجمع القريب معناه كُلّه معناه ي، لكن هنا بقى هنفرّق لو دخل على حرف عامل وهي معناها وهي بتشير للمفرد القريب، يبقى هتبقى معناها اس بكسر الألف، اس، لكن لو بتشير للجمع القريب هتبقى معناها أس بالضم، تمام كده؟ هنا الموضوع اختلف. وكذلك الأمر في اللي بتشير اللي هو الجمع البعيد، الحرف اللي بيشير للبعيد، يدخل الحرف العامل على اسم الإشارة البعيد اللي هو فو. إحنا كنا بنقول كل الإشارة للبعيد بنشير لها بفو، تمام؟ يعني ذلك وتلك وأولئك، ده كله معناه فو، تمام؟ إحنا لأ، هنا بقى لو دخل عليها الحرف العامل هيحوّله لإن، لو مفرد بعيد، لو بنشير لحاجة واحدة بس بعيد، تمام، هتبقى إن بكسر الألف. طيب لو فو بنشير لجمع بعيد، يعني مجموعة ناس كده بنشير بعيد وبنقول أولئك الناس مثلًا، هتبقى معناها أُن بضم الألف، تمام كده؟ يبقى عرفنا إن لو ي بتشير للمفرد القريب هتبقى معناها اس، لو بتشير للمفرد البعيد هتبقى معناها أُس. طيب الكلام ده طبعًا لو داخل على الحرف العامل، وكذلك هنا برضه فو لو داخل على حرف عامل وبتشير للمفرد البعيد، واحد بس بنشير ليه وهو بعيد هنقول إن، ولو بنشير إليه وهو بعيد هنقول أُن. تمام كده؟ عرفنا الفرق بين الإشارة للقريب والإشارة للبعيد في المفرد والجمع بعد ما يدخل عليها حرف عامل، طبعًا قبل ما يدخل عليها حرف عامل خلاص إحنا عندنا حرفين بس للقريب وللبعيد، لكن لو دخل عليها حرف عامل لأ بقى الموضوع هنا بيتفرق، يبقى في هنا مفرد قريب وجمع قريب، في مفرد بعيد وجمع بعيد، نعرف أشكالهم دي في المفرد القريب والجمع القريب المفرد البعيد والجمع البعيد. بعد كده أمثلة بقى على الأسماء الإشارة لمّا داخل عليها حرف عامل، إحنا دول كنا بنتكلم دلوقتي في الأمثلة اللي قبل كده في اللي هو النقطة اللي قبل كده يعني، كنا بنقول ي، مِز، ه، هذه، منضدة، عشان مِز مؤنث فقُلنا إن هذه منضدة، وطبعًا هي عشان مفرد فقُلنا إن دي منضدة واحدة يبقى هذه منضدة، خلاص دي اتكلمنا في النقطة دي قبل كده واستكفينا منها. طيب دلوقتي أنا عايز أقول على هذه المنضدة كتاب، طيب ما هو على يعني بَر، تمام، وبَر دي من الحروف العاملة اللي هي حروف الجر يعني في اللغة الأردية، طيب معنى كده إن هي هتغيّر في في اسم الإشارة ده، إحنا قُلنا إن ي، تمام، لمّا بيدخل عليها اسم الإشارة وهي بتشيل للمفرد القريب بتحوّلها لإس، صح كده؟ ما هي مِز مفرد وقريب، أنا باقول هذه منضدة يبقى هتحوّلها لإس بكسر الألف. اسم يصبر على هذه المنضدة، إحنا قُلنا إن إحنا قُلنا ما لناش طبعًا دعوة بالمعنى خالص، هي ما بتأثّرش في المعنى، هي بس بتأثّر في الشكل، يعني الشكل ده هو اللي اتغيّر بس، لكن المعنى زي ما هو هيفضل معناها هذه برضه، تمام، يبقى بَر يعني على، يبقى على هذه المنضدة أو على هذه الترابيزة كتاب هي، يبقى على هذه الترابيزة يكون كتاب، في كتاب على الترابيزة دي، هو عايز يقول كده من معنى الجملة دي، على هذه المنضدة كتاب، يبقى مِزبر على هذه المنضدة كتاب. طيب في المثال اللي بعد كده فو جاريان هي، يعني تلك سيارات، ليه قُلنا تلك سيارات؟ عشان فو اسم إشارة للبعيد تلك. دلوقتي أنا عايز أقول في تلك السيارات أي حاجة مثلًا وليكن زي المثال كده، في تلك السيارات إخواتي، تمام، ما هو بهاي يعني أخ وميري واخدة جمع المذكر فبالتالي هتبقى إخواتي مش أخي، تمام، يبقى في تلك السيارات إخوتي. أولًا فو يعني تلك، أون يعني تلك برضه، إزاي فو يعني تلك وأون يعني تلك إزاي؟ ما إحنا قُلنا إن إحنا لمّا بيدخل عليها حرف عامل بيحوّلها للشكل ده، تمام، اللي هي إن أو أون على حسب بقى إحنا عايزين نقول بقى إن السيارات دي قريبة مننا والّا بعيدة مننا، إحنا وليكن مثلًا دلوقتي بنقول تلك يعني قريبة مننا، لو قُلنا أولئك تبقى بنشير للبعيد، لكن إحنا دلوقتي بنشير للقريب فبالتالي هنقول بنشير للقريب فبالتالي هنقول إن، تمام، يبقى إن جاريومي، ومي برضه حوّلتها لجاريو عشان جمع المؤنث بيتأثّر بالحرف العامل اللي بييجي بعديه، يبقى مي في، تمام، تلك السيارات في تلك السيارات ميري هاي هين إخوتي،
تمام. ميري طبعًا دي ضمير ملكية لجمع المذكر، عشان باي دي جمع مذكر. عرفنا إزاي إن باي دي جمع مذكر؟ ما هي تنفع جمع مذكر وتنفع مفرد مذكر برضه. لأ، ما هو إحنا جه هنا الرابطة، رابطة جمع المذكر، فبالتالي هنعرف إن دي إخواتي مش أخي بس. تمام. يبقى فوغارياه أون إنجاريومي ميري باي هي تلك السيارات، في تلك السيارات إخوتي. تمام كده؟ بكده نكون انتهينا يعني من الدرس ده. و برضه لو في حاجة مش واضحة أو في حاجة أنا نسيتها أو في حاجة أنا الشرح مش واضحة في الشرح بتاعي، لو في حاجة مش واضحة ممكن تسيبها في التعليقات ونجاوب عنها في حلقات جاية إن شاء الله.